يا أهلنا في غزة، الصمود الصمود على كل شبر من الأرض، الثبات الثبات على كل حبة رمل. إن قصفوا منازلكم فاحذروا أن يقصفوا إراداتكم وشجاعتكم. إن رحل بيتكم بالهدم فلا ترحلوا أنتم. اليوم يوم التحرير وقهر الغزاة الصهاينة. رحلتم مرة فلا ترحلوا مرتين، لكي ينتصر حقكم على أرضكم ويهزم باطلهم. ما يحدث في غزة اليوم هو انتصار لقضيتنا.